ليهم يا حاج، دول كده يعني بيضربونا في السوق، ده اسمه خراب بيوت. انت اكيد بتهزر. عايزني اكلم اكبر منافس ليا في السوق اقول له ايه؟ ها؟ اقول له والنبي ما تنزلش ثمن بضاعتك عشان بيتي ما يتخربش. فكر يا استاذ، فكر وبعدين اتكلم، انا جايبك عشان تفكر. طب هنعمل ايه حضرتك؟ رايك ايه يا هبه؟ مش عارفة. هما بيحرقوا بضاعة يعني؟ ايوه يا بنتي، وخصوصا في السلع الاساسيه اللي ما نقدرش نلعب في ثمنها. أنا رأيي إنك تستنى شوية وتستحمل الخسارة وتضربهم أنت في بضاعة تانية، بس تستنى في دخلة سيزون معين، يعني دخول مدارس أو رمضان أو شايف يا استاذ؟ شايف الافكار؟ ها؟ بتفكر. اتفضل يا استاذ، اتفضل وانا هتكلم معاك بعدين. مع السلامه. طبعا الكلام والهرتله اللي انت قلتيه ده مش كويس، ما ينفعش. انا ما حبيتش اكسفك، ما حبيتش قدامك جدعه. ليه يا بابا؟ اللي أنا قلته هو اللي لازم يحصل. بص يا بنتي، انا لو حد عمل فيا حاجه ربنا سبحانه وتعالى بيجيب لي حقي لحد باب مكتبي. ما بسعاش اني اخده بنفسي، ولا بسعى اني اعمل زي اللي بيعملوه فيا الناس ديت، لا. واذا كان هما سبب المشاكل والازمات، ها، فربنا دايما معايا، بيقربني منه، ما بيبعدنيش عنه ابدا. شوفي يا هبه يا بنتي، اي ازمه تعيشيها بتقربك من الخالق العظيم، ما بتبعدكيش ابدا. أمال هتعمل إيه؟ عدوك اكتر حاجه عايزها يا بنتي ان يدخلك في سباق، في صراع، في اكشن زي ما انتوا بتقولي، ومراده كله ان يخليكي مهزومه. بعد ما تمشي انا هصلي الظهر وادعي لهم. تدعي لهم؟ ادعي لهم. لان الحياه حلوه يا هبه، الحياه وردي جميله، ما فيهاش مشاكل ابدا ابدا. وعشان كده انا هدعي لهم. الازمه يا بنتي اللي جيلك اعرفي ان هي بتقدمك لقدام، ما بتخليكيش تروحي ورا، بتديكي قوه عظيمه. ما تبعدكيش عن اللي خلقك. فيلسوف أنت يا بابا، بحب دماغك أوي. النصارى، انت عارفه النصارى؟ عارفاهم بيقولوا ايه؟ حب عدوك، احب اعدائك. ايه ده؟ شيء جميل. وعندنا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام عمل ايه لليهودي اللي كان بيحط قدامه الزبالة قدام بيته؟ عمل ايه؟ لما عيل يهودي راح زاره في بيته يطمن عليه. وانتي تقولوا لي احرق بضاعة؟ أنا فخورة بيك جدا يا بابا. انت جاية ليه هنا يا بنت؟ أنا جاية أقول لك إني مسافرة، عندي معرض لشغلي، ما هو بالمرة أغير جو. وأنا معاكي، ومع السلامة، وتاخدي بالك من نفسك. ماشي. بس تفكري. ها؟ أنا هعمل كده. المهم تاخدي بالك من نفسك. أديني سايباك تجيب عكاوي وكوارع براحتك، على الله يطمر، بس افتكر أنت وعد الجمال. يا بنت أمك ما بقتش زي الأول. ولا عكاوي ولا كوارع بقت تنفع، ضارت. خلاص أهو. ما تاخديها معاكي. بجد يا حاج أنا عايزاها معايا بقى. امشي يا بنت. امشي، ده انا ما احبش احط دماغي على المخده الا وهي راقده جنبي.